نبداو لكم بهاد السانديرو 2012، نص عمارة الاخوان، الجاج électrique القدام، la clim، طوموبيل première main الاخوان. اللي ضاربه، قال لي مولا ضاربه 100 113 كيلومتر. اللي ضاربه 206. همزه شي مبتدئ في السياقه، احسن سيارة اخويا تقدر تاخذ، مازوط الاخوان، 6 ديال الخيل، ضارب اللي ضاربه شوية kilométrage. قال لي مولاها كيشد بها الطريق طويله، ضاربه 200 الف، 200 وشي حاجه، ولكن راه المليحه الاخوان. لكم الاخوان، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت لسوق السيارات بمدينة سلا، حي السلامة الاخوان. جيت نضرب واحد الدورة خفيفة الاخوان، نعطيكم الحديد اللي داخل السوق اليوم، ديو فكرة على الاثمنه. ولا كانت اول مرة كتشاهد الفيديو، ما تنساش انك تشترك معنا، تبارطاجي هذا المحتوى، وشكرا ومرحبا بكم الاخوان. نبداو لكم بهذا السانديرو 2012، نص عمارة الاخوان، الجاج électrique القدام، la clim، طوموبيل première main الاخوان. اللي ضاربه، قال لي مولا ضاربه 100 113 كيلومتر. اللي ضاربه الاخوان، première main، جديد القاطع الاخوان، تبارك الله، 6 ديال الخيل، ضاربه 700 درهم. l'assurance ديالها الاخوان 3000 درهم. طوموبيل جديدة جديدة الاخوان، باقا الصباغه ديال الدار الاخوان، الله يبارك الاخوان. معروفة الداسيه الاخوان، الاقتصاد، ال consommation، pièces موجود. حنا دابا في سوق السيارات بمدينة سالا، حي السلام الاخوان. كما كتشوفوا السوق عامر، الحديدة الاخوان كاين موجود، الشاري ما كاينش، قليل. كما كتشوفوا الاخوان، الطوموبيل باقا جديدة الميكا. شحال ضاربه الاخوان؟ ضاربه 113000. شوف تبارك الله الطابله ديالها، pièce pièce الاخوان، ديال شي عشاقه الاخوان. ها حنا دابا كنديروا بكم غير جولة الاخوان. دابا حنا في سوق السيارات، ديو فكرة معنا، شوفوا الحديد اللي داخل الاخوان، الله يبارك الاخوان. طوموبيل مليحة الاخوان، واحد النقا فيها تبارك الله، الله يبارك، قليل ما تلقاش في السوق كيدور بحال هاد النقا الاخوان. ها شوف تبارك الله، levier de vitesse باقي جديد، كوسانات جداد ما مقطعين ما والو، الصالون جديد، نص عماره، فيها la clim، جاج électrique القدام، centralisé، تبارك الله، ال carrosserie مليح فيها الاخوان، ما فيه داك السيدة لا والو. شو تبارك الله، سيارة نقية تبارك الله، خصها غير ليهوس الاخوان وشي عشاق اللي غي باغي يكسب. طوموبيل راه المليحه الاخوان، زعما السيارة عجباتني، كون ما كانتش نقية الاخوان والله ما نصورها لكم. راه كاين بزاف ديال السيارات داك صوروهم ليا، ولكن ما كاينش النقا الاخوان. داكشي اللي عارفيني كنصور لكم بحال ديما الاخوان. شوف تبارك الله، الموتور راه نضا الاخوان، نضا تبارك الله، الموتور باقي فيه جديد، الساروت عمرو داير، ال repère ديال la maison. هادي باش ما خديتيها راه رخيصة الاخوان. علاش؟ الطوموبيل نقية بزاف. شوف تبارك الله، ال carrosserie ديالها مليح، رويتات على برا، راه هادشي عادي كيتصاوب، هادشي ديال ال pare-chocs راه كيتجوز، هادشي عند الطولي، la clim خدامه، l'antigêne الاخوان باقي فيها الاول ديال la maison الاخوان. شوف تبارك الله، ها ال vidange ات وقتاش دارتهم، première main، batterie فارطه باقي جديد، موتور السيروت عمرو داير فيه. والله الا pièce مليحه، اللي بغى ياخذها والله ما يندم عليها الاخوان. اللي بغاها الاخوان راه مرحبا، راه الرقم ديال مولاها راه عندي، دري الصديق ديالنا كنعرفوه، تا هو كيترزق على الله. زعما pièce نقية تبارك الله. ها انتوما ها ال kilométrage ديالها، نص عمارة الاخوان. فيها تتكون العامره كتكون زيدها بالارباك الاخوان، اما هما العامرات كاملين راه كيكونوا جايبين غير الجاج قدام. سونديرو ستيبواي كتكون كاملة جايبه الجاج القدام، واخا تكون فيها double l'airbag. المرايات غير عاديين، العامره ديالك كتكون جايبه المرايات بالضوء هنايا، كتكون جايبه بلاصة المرايات هنايا. كما قلت لكم ال kilométrage اللي ضاربه الاخوان، ضاربه 113 و3. la clim فيها خدامه، البواطه ديالها cinquième، زعما ناضيه، المليح المليحه الاخوان تبارك الله. ها انتم موتور نص دوره فيها تبارك الله. موتور الله يبارك، موتور جديد ما كان. شوف تبارك الله، الموتور فيها جديد الله يبارك، la clim خدامه تبارك الله. انا اخويا بيسرينه جديدة، نويمرات حليب، كلشي ناضي تبارك الله. الثمن الاخوان مولا كيطلب فيها 9800 وقال شي شوية، ولكن راه جديد القاطعة الاخوان الله يبارك. Pièce pièce، راه نسى عليا الطوارو ليكسيدا ضاربه ال kilométrage. هادي راه بحال تاخذ la maison. 206 همزه شي مبتدئ في السياقه، احسن سيارة اخويا تقدر تاخذ. مازوط الاخوان، 6 ديال الخيل، ضريبة 700 درهم. وهذه باش مزيانه الاخوان، فيها moteur HDi 1.6، معروفه، 6 الخيل، موديل ديالها 2009، kilométrage ضربه 200 وشي حاجه، ديال شي مبتدئ في السياقه. حنا دابا كنضربوا بكم دويره هنا في سوق السيارات مدينة سالا الاخوان، حي السلام. شوف تبارك الله السيارة كي دايره. هادشي راه عادي، هادشي retouches ديال الصباغه، راه هادشي عادي، راه كتشري حديده القديم. L'accident حنا نقلبوها الاخوان. شوفوا الطابله ديالها من اللور، ها هي الاخوان، ها HDi 206 HDi مازوت من 2005 الفوق، جايبين ال moteur ال HDi. الا لقيتي فيها moteur partenaire الاخوان راه نبدل لها الموتور باش تكون عارف. شوف تبارك الله الطويبله ديالها اللور مليحه، الصالون تا هو تبارك الله اللور مليح. هذا هو الحديد الاخوان ديال الدراوش، كتكون يلاه شاد ال permis باغي طوموبيل مازوت ديال المدينه. ها انت اخويا شوف، ها les entrées ديالها لداخل ما تكونش مضروبة هنايا. هنا لداخل ما خصوش يكون sans offert، les entrées خصهم يكونوا d'origine. على برا راه ماشي مشكل، راه موديل 2009، راه شحال من عام. ضروري طوموبيل خارجه الاخوان باش ترولي، راه ما يمكنش الطوموبيل ما غتقاش الاخوان ال pare-chocs ولا تضرب من جهة شي باب، يقدر كاع البيبان يتشونجيو ماشي مشكل. العيبه الاخوان هو الكسيده مثلا تكون مضروبة لداخل، مقسومة ولا شي حاجه، هذاك الشيء الله يستر كيعيب الطوموبيل. ها انتم طوموبيل ديال شي دريويش. نوريكم الاخوان الموتور اللي جايبه الاخوان، ال moteur HDi باش تكونوا عارفينه، ماشي الموتور اللي كيكون راكب في ال partenaire ال 1.9 هو اللي خايب، هذاك فيه المشاكل ديال السخونيه. حتى هو زوين ولكن كيبغي ياخذ المليح، تبغي تاخذ النقا حتى هو. ولكن هذا الموتور هذا الاخوان باش زوين، ال consommation الاخوان ديالو ما كياكل والو الاخوان. وانا ال moteur ال HDi ال 1.6 ولا ال 1.4، وقال غالبا الاخوان 1.4. الاخوان هذا زوين الله يعمرها دار، ال consommation turbo. شوف تبارك الله السياره، ها انتم لونجروات ديالها ملاح، ها انتم les points ديال la maison، فين ما sans offert لا والو، حتى لداخل ما كيصبغ. ها انت اخويا شوف تبارك الله السيارة مليحة ديال شي دريويش، ال boîte ديالها، الموتور ديالها ماشي. نمشيو نديماريو لكم. ها انت شوف تبارك الله، انا تبارك الله la clim، زجاج électrique القدام، البواطه ديال ال cinquième تبارك الله مليحه، les airbags تبارك الله نقية، kilométrage ضربه 260 الف. حنا دابا الاخوان لقيتوها باردة الاخوان، دابا غنديماريو لكم قدامكم. انا كنحاول نصور لكم السيارات اللي كيسولوني عليهم الناس باش كديو فكره، تعرف كيفاش تقلب، دي فكرة على الاثمنه، كي داير السوق، شنو هي الحاجة اللي تشريها وما تندمش عليها. علاش شحال ديال الناس كيكون يلاه شاد ال permis وما عارف شنو هي احسن سياره، كياخذ شي طوموبيل كيشكروها ليه وكذا، وما كيجي يبيعها، يا اما كتعطلو في البيع ولا كتخسر له، ما كيلقاش ال pièces ولا ما كيعرفش يشري. هو حنا دابا هذا هو الدور ديالنا، استافدوا معنا وما تنساوش الاخوان تبارطاجيو الفيديو ديالنا، خلينا شي commentaire زوين، partager مع الاصدقاء ديالك، ما تخسر والو. حنا محتوى هادف كنشرحوا الناس، كنوريهم باش يديو فكره، هادشي اللي كاين. ها انتم نص دوره الاخوان، ديمارات الحمد لله، la clim، ال moteur ديالها ساكت الاخوان تبارك الله، الدورة ديالو زوينه. تبارك الله الموتور فيها جديد الله يبارك، باقي بارد، فيها l'antigel، المسائل ديالها ناضيه تبارك الله. الثمن مولاها كيطلب فيها الاخوان 6800، قال لك عاطينو فيها 6400. هذه الاخوان راه كتواجد بسوق السيارات بمدينة سلا. كاين هذا الكونغو اللي بغى يخدم على راساتو، الموديل ديالها 2018، double coulisse الاخوان، 6 ديال الخيل، معروفة الكونغو الاخوان، 6 الخيل، الضريبة 700 درهم، l'assurance ديالها الاخوان 3000 درهم اللي كتخلص العام. الصباغه ديال الدار كامله، ال retouches الاخوان، قال لي مولاها ما عمرها تقاس بالصباغه. اللي بغى الاخوان يخدم على راساتو، يدير التجاره، يهز العائله، راه خدامه لك اخويا العزيز. الاقتصاد معروفة الكونغو بال consommation والو ما كايناش، 4 4.5%، الله يبارك الاخوان. كونغو بقرة ولكن الطوموبيل راه مسطرة تبارك الله. ال kilométrage اللي ضاربه شويه ال kilométrage، قال لي مولاها كيشد بها الطريق طويله. ضاربه 200 الف، 200 وشي حاجه، ولكن راه المليحه الاخوان. الموتور قال garantie على حسابه، ما كياكل لا زيت لا سخونيه، ما عمرو شاف الميكانيك. حتى الطوموبيل كيد وحده ومهليه تبارك الله. ها انتم شوف تبارك الله الصالون ديالها كي باقي جديد تبارك الله. السيارة مهليه مهليه الاخوان، ماشي واخا كاين شوية kilométrage ضاربه، ولكن طوموبيل يد وحده. ها انتم المولا كان تيشد بها الطريق، قال لك شوية داكشي علاش ضربت ال kilométrage. الجاج électrique القدام، centralisé، l'assisté، double airbag، commande volant، régulateur la clim، régulateur ديال السرعة ما فيهاش الاخوان. ها انتم شوف تبارك الله السياره، كوسانات باقيين جداد حتى هما فيها القدام. شوف تبارك الله كوسانات باقيين فيها جداد تبارك الله. السيارة كتبان لك من الكوسانات، من levier de vitesse، من هاد التوب هذا واش مشرق، من ال volant ديالها. 225 اللي ضاربها الاخوان بالضبط هانتوما، ولكن الصباغه الاخوان راه ما كايناش الصباغه، وحتى الجرح ما فيهاش الجرح، ما كاين لا ضرب لا جرح. matricule ديالها الف 2 سلاويه، فيها ال caméra de recul تبارك الله. هانتوما الطوموبيل اللور ما مخبشه ما والو، كتبان لك الطوموبيل ما كاش ضاربه تماره، ما كتقول ما كتلقى الطوموبيل ما فيهاش خباشي. اللور الطابله ديالك كتلقاها باقا مليحه، carrosserie مليح. هذا هو الاشكال، ماشي كان الطوموبيل مديوره للخدمة ولا شي حاجة ولا الثقل. انا نفضل اللهم تكون ضاربه الطريق وما هازاش الثقل، ولا ما ضارباش الطريق وهازه الثقل. هذا هو الاشكال، فهمتي؟ اذا كانت ضاربه الطريق وكان الطوموبيل مهليه، l'entretien، الزيت في الوقت، المسائل ديالها ناضيه، راه كتبقى الطوموبيل جديده. غير باش تكونوا عارفين هذه القضية هذه. kilométrage الاخوان راه غير ارقام باش كتعبر ال vidange، ماشي زعما الطوموبيل ضربت 200 الف راه صافي مشى ليها الموتور. راه بعض المرات كتلقى الطوموبيل ضاربه غير 40 و30 وهادو كتلقى الموتور فيها عيان. ها باش تكونوا عارفين هاد القضية هادي، ما كيهمش الاخوان ال kilométrage. ها باش تكونوا عارف، دابا هذا هو الاشكال ديال بنادم كيسول على ال kilométrage بزاف، صافي الطوموبيل ضاربه ال kilométrage راه ما بقاتش خدامه. لا الاخوان، كما قلنا لكم ال kilométrage راه غير باش كنعبروا ال vidange، باش كتبدل la chaîne، باش تبدل المسائل ديالك. هادشي علاش. ها انتم الاخوان شوف تبارك الله الموتور باقي فيها ناضي، l'antigêne ديالها الموتور باين 1.5 dCi، راه لا عمرها دار، fiable الاخوان، راه ما كيموتش. كما قلت لكم تهلا في الزيت، في ال vidange، يضرب معاك الاخوان تي ديمو الامانة امانته. شوف تبارك الله السياره، تبارك الله نقا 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 نقا، الله يبارك. نمشيو نديماريو لكم الاخوان تسمعوا ضربه الموتور. بالنسبة للثمن، الثمن مولا قال لي شي 12 و 900، 12 و 800 راه نبيع، راه ثمن مخير. 2018، الصباغه ديال الدار، راه ثمن مزيان الاخوان. ها انتم الاخوان نمشيو نديماري ليكم. حسين. ها انتم. اش كيزرع ثمن؟ موتور جديد تبارك الله، ما كاين لا بوله في الطابلو لا والو، بوله المازوط، frein à main والباب هي اللي شاعله الاخوان، la clim، المسائل ديالها كلشي نظيفة تبارك الله. موتور تبارك الله راه الدورة ديالو راه مليح، ما كاين لا fumage لا والو. موتور ناضي فيه مكانه الاخوان.